المختبر الافتراضي على منصة مدرستي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلماتي الغاليات، الآن نريد أن نخطط لتجاوز الصعوبات، فما هي اقتراحاتكن لتفعيل منصة مدرستي بأسلوب متميز؟ الاقتراح الأول قائدتنا الغالية هو تفعيل بوابة المختبرات الافتراضية في مادتي الكيمياء والفيزياء. فكرة جميلة وإبداعية، ولكن ما هي المختبرات الافتراضية؟ هي أحد مستحدثات التكنولوجيا في مجال التعليم وامتداداً لأنظمة المحاكاة الإلكترونية، وهي إحدى منصات التعليم في العالم الافتراضي، حيث يحاكي المختبر الافتراضي إلى حد كبير المختبر الحقيقي في وظائفه وأحداثه، ويتم من خلاله الحصول على نتائج مشابهة لنتائج المختبر الحقيقي. هل تعرضين لنا بعض أدوات برنامج المختبر الافتراضي الرائع؟ سأعرض لك قائدتنا الغالية أدوات المختبر الافتراضي في مادتي الكيمياء والفيزياء. أدوات المختبر الافتراضي في مادة الكيمياء: أولاً، المحتويات، ويشتمل على تجارب جاهزة عن الأحماض والقواعد والأملاح، تصنيف المواد، الكيمياء الكهربية، الطاقة والتفاعلات، سرعة التفاعلات، الماء والمحاليل، المعادلات والكميات. ثانياً، مكتبة المعمل، المواد الكيميائية، تجهيزات، الأواني الزجاجية، الأدلة، أدوات العرض. وأنا سأوضح لك أستاذتي أدوات المختبر الافتراضي في مادة الفيزياء. أولاً، المحتويات، ويشتمل على تجارب جاهزة عن وصف الحركة، التسارع، القوة، الطاقة والحركة الكهربائية، كمية الحركة، الحركة التوافقية البسيطة، البصريات، خواص المادة. ثانياً، مكتبة المعمل، الإلكترونيات، البصريات، الحركة والقوة، الموجات، أدوات العرض. وكيف يمكننا الدخول عليها وإجراء التجارب فيها؟ هل بإمكانك توضيح ذلك؟ يمكننا التسجيل في البوابة والعمل فيها بسهولة وبخطوات واضحة وسهلة. امسحي الكود الذي أمامك وتابعي خطوات تجربة الكشف عن التوصيل الكهربائي لمحلول كلوريد الصوديوم، ثم حاولي تطبيق تجربة اختبار التوصيل الكهربائي على محلول برمنجانات البوتاسيوم في المختبر الافتراضي. هل هناك تطبيقات أخرى لمختبرات افتراضية؟ نعم، إنه برنامج فيت. إعداد وتصميم مشرفة تقنيات التعليم بإدارة التجهيزات المدرسية وتقنيات التعليم بإدارة تعليم الطائف، الأستاذة يسرى علي رعد.